السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالأصدقاء ديال القناة، مرحبا بكم كاملين. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال إن شاء الله. وحتى إلا كنت أول مرة كتزور القناة ديالي كنقول لك مرحبا بك في القناة ديالي، كنتمنى تشترك وتفعل الجرس باش يوصلك أي جديد حطيته. بالنسبه لهذا الفيديو ديال اليوم كيف ما كتشوفوا انا غنتشارك معكم الوصفه ديال الرجالات صنع منزلي، صراحه زوينه بزاف. اول مكون غادي نحتاج اللي هو العكر الفاسي، ولكن يكون النوعيه الجيده كما شفتوا، حيت كيكونوا فيه بزاف ديال الانواع، يعني خاصك تعرفي عاد من تشريه باش يعطيك النوعيه اللي زوينه واللي كتعطيك النتيجه ديالها. المهم بالنسبه لهاد الوصفه اللي غنتشارك معكم، راه اي بنت بغات تخلي الشفايف ديالها في اللون مفتوح احمر زويون، يعني لون وردي، غادي نحتاج فيها العكر الفاسي وغنحتاج فيها الفازلين. هادو جوج حوايج، جوج مكونات فقط كيعطيو نتيجه غزاله. المهم تبعت على الشفايف ديالي، صراحه عطاوني واحد اللون زويون طبيعي، ما غتحتاجي لا غجلاف لا حتى شي حاجه، غير هاد الوصفه ان شاء الله غتعطيك النتيجه اللي بغيتي. وممكن كذلك تضيفيها على رجليك، حتى هي صراحه كتعطي نتيجه غزاله، كيديروها حتى في القاع رجليهم كتجي النتيجه زوينه. المهم انا كنضيفها على الشفايف ديالي وكنديرها كذلك الرجليه قبل ما ندوش، كنضيفها وكنخلي رجلي فيها، كندير داك البلاستيك هكذا من بعد نوض رجليا حتى كنقرب ندوش. المهم كما كتشوفوا انا كندير معلقه ديال الفازلين، غنزيد عليها العكر الفاسي. كما قلت لكم العكر الفاسي خاص النوعيه جيده، وخاصك تعرفي عاد من تشريها لحقاش فيها شي انواع ما زويناش، واخا كديريها ما كتعطي حتى شي حاجه. المهم قلبي على الماركه اللي زوينه واللي كتعرفي، يعني كتقدم من عندك يعطيك شي حاجه اللي زوينه، شي حاجه اللي مضمونه 100%. المهم بالنسبه للعكر الفاسي البنات راه فيه فوائد كثيره. كاينه واحد الخلطه كتعطي الشعر في الاكاجو، حتى هي كتصاوب من عكر الفاسي، حتى هي ان شاء الله غادي نشاركها معكم. صراحه واحد اللون كيجي غزال ولكن هو خصوصا في الايام ديال فصل الشتاء كما كتعرفوا اللون الاكاجو كيجي غزال بزاف. اما بالنسبه للوصفه اللي سبق لي حضرتها معكم ديال الشعر البني، كتجي في وقيته زوينه ديال الصيف، داك اللون كيجي غزال. المهم هذه هي النتيجه كما كتشوفوا، وغادي نضعها على الشفايف ديالي كما كتشوفوا. هذا هو اللون، ممكن تحتفظي بها تخليها في شي طاسه بحال هكا بحال ديال الفازلين وغتسدي عليها، راه ما كتوقع لها حتى شي حاجه، ممكن تخبيها في اي وقت بغيتيها، كتجبديها وكتستعمليها على الشفايف ديالك او لا حتى رجليك، يعني انا قلت لكم رجليك من التحت. وبالنسبه للشفايف ديالك، الشفايف كيوليو في واحد اللون اللي غزالين، لون وردي طبيعي. وكنتمنى ان شاء الله حتى نتوما تصدق لكم الوصفه كيف ما صدقات ليا، ويعجبكم الفيديو ديال اليوم، يعجبكم الوصفات اللي كنتشارك معكم. هذه بالنسبه للوصفه الاولى كيف ما شفتوا ديال غجلاف طبيعي مكون بجوج مكونات فقط، عكر الفاسي وفازلين. اما بالنسبه للوصفه الثانيه انا غادا نشارك معكم المقشر اللي كنديروا للوجه ديالي قبل ما ندير لي ماسك. بالنسبه لي ماسك راه كاينين بزاف ديال لي ماسك كتعرفوا ديال التبييض. اول حاجه ضروريه هي القهوه. انا سبق لي عصرتها في العصاره، خديت القهوه وغادا نحتاج معها كندير انا زيت اللوز. الزيت كتقدر دير فيه اي زيت متوفر عندك، يعني ماشي بالضروري يكون داك زيت اللوز، فغير زيت عاديه، زيت الزيتون حتى هي كنضيفها.
مع مقشر ديال القهوه. المهم انا كنضيف زيت اللوز لحقاش عنده واحد الفوائد كثيره للبشره، داكشي علاش كنضيفو وزوين بزاف. المهم كيبقى على حسب الاختيار ديالك. وكما قلت لكم القهوه اللي سبق لي يعني كنعصر القهوه ديالي، القهوه اللي كتبقى ليا في الصفاي ديال العصاره هي اللي غادي نخدم بها. غادي نضيفها مع الزيت ديالي وغادي نديرو مكوماج على الوجه ديالي يكون مقشر. المهم ممكن ديرها حتى اليد ديالك، كيعطي واحد الرطوبه واحد النتيجه اللي غزاله بزاف. المهم كنضيفها على يدي، انا غنوريكم على يديا، ولكن المهم تضيفها على الوجه ديالك على يديك حتى رجليك هكذا. صراحه زوين هذا المقشر، غزال بزاف والنتيجه ديالو زوينه. من بعد ما كتغسلي وجهك بالماء دافئ، ملي كتبغي تحيديها كتعطيك واحد الرطوبه في الجسم ديالك، في اليدين، في البشره ديالك، الخدود ديالك، كتعطي واحد النتيجه زوينه بزاف. المهم غندير على الخدود ديالي تقريبا بهذا الشكل هذا كما كدير على شكل دائري. كتبقاي تماصي فيها، المهم على شكل دائري كديري في الخدود ديالك اولا حتى بيديك بهذه الطريقه هذه. كديري المقشر انت كديري بهذه الطريقه هكا. وغادا نخلي البشره ديالي تستافد من هذا الكوماج، يعني ماشي غنديروه ونغسلو، غنخلي البشره ديالي تستافد منه. غنخليه شي تقريبا على الاقل شي 10 دقائق حتى ل 15 كنخليها. غير قبل ما ديريها الصراحه ديري صابون عادي، غسلي بيه الوجه ديالك، ديجا تكوني غسلتي وجهك صابون عادي. كما كتشوفوا حتى الصباع ديال اليد ديالي كنخدمهم مزيان، كتكون عندنا واحد الكحوله في التكماج ديال صباعاتنا، كتكون كحله شويه داك اسمر داكن. المهم الا تبعتي هاد الوصفه هذه ديال المقشر، صباعات يديك ان شاء الله غيوليو في لون واحد متوحد، غيولي لون زويون والبشره ديالك زوينه. المهم غنخليها كما قلت لكم هنا. من بعد ما غسلت يدي بالماء دافئ، يعني ما سخون ما بارد، بصراحه عطاتني واحد الرطوبه اللي زوينه بزاف. وحتى نتوما غادي تلاحظوها من اول استعمال، غادي تلاحظوا الفرق. اليد اللي درت فيها المقشر واليد اللي ما درتش فيها، كما شفتوا اليد اللي درت فيها المقشر عطاتني واحد الرطوبه، وحتى البشره ديالها يعني ولات كتبان مفتوحه. اليد الاخرى ما درتش فيها، كتبان لكم اليد ديالي كيف دايره شويه مغلوقه اللون. كاين الفرق كما شفتوا، كاين الفرق ما بين هاد اليد وهاد اليد. يعني هاد الوصفه هادي راه ما كنستغناش عليها، انا شخصيا كنستعملها بزاف. وغادي نوريكم لي ماسك اللي كندير. وكتضيفي اي ماسك بغيتي، كاينين بزاف ديال لي ماسك، ولكن كيبقى على حسب الرغبه ديالك، تضيفي اي ماسك متوفر عندك. المهم هاد لي ماسك راهم تيكونوا جاهزين، يعني تقدري تشريهم من مرجان اولا اي سوبر ماركت، كتقدري تشري حتى من عند بائع. هذا محل ديال المكياج اللي كيبيعوا حتى هما غتلقاوهم عندهم. وعاد عندي لي ماسك طبيعيين، انا يعني وريتكم هاد لي ماسك حتى هما تيعطيو نتيجه زوينه. الا كنتي يعني كتوجدي في الفتره ديال الزفاف ديالك، عرسك اولا خطوبه ديالك، اولا كنتي كتخدمي يوميا عندك الخروج والدخول، يعني البشره ديالك كيولي اللون ديالها تتحرق ليك مع المكياج. عاوتاني البشره شويه كتبقى شويه البشره ديال البنت ما تبقاش يعني زوينه، داك اللون ديالها ما كيبقاش يعني البشره طبيعيه كما كنعرفوا. المهم كتولي البشره ديال البنت كتسمر شويه. المهم هاد لي ماسك ممكن تستعمليهم في اي وقت، ايام ديال الخدمه ديالك ملي تجي ديرهم هكا في الليل. المهم كتشوفوا كاين ديال الخوخ، كاين ديال الليمون، كاين ديال الطين، كاين ديال الفريز، كاين عده ماسكات على حسب البشره ديالك وشنو كتبغي ديري لها. انا شخصيا كاملين صراحه جربتهم، عطاوني نتيجه غزاله. وكاين ماسكات طبيعيه راه غادي تلقاو في القناه ديالي، كاينين حتى ماسكات طبيعيين، يعني حتى الا ما عندكش
ما يمكنش لك تشري هاد لي ماسك هادو ماشي بجهدك، تقدر دير فيه ماسكات عاديين طبيعيين حتى هما تيجيو زوينين. اهم حاجه ان هاد الماسكات تستعمليهم واخا غير 2 مرات في السيمانه، المهم ما تكثروش منهم، من 2 مرات في السيمانه راه النتيجه ديالهم غزاله ومبهره، خصوصا الا كنتي في الفتره ديال التحضير ديال الزفاف اولا خطوبه. كنصحك بهم الصراحه زوينين، وغادي تطلعي ان شاء الله عروسه غزاله بالبشره ديالك زوينه واللوين اللي فيها يعني مبشور بيض. اخر حاجه كنديرها كريم نيفيا. كريم نيفيا ما كيخطانيش، كنضيفو على البشره ديالي من بعد ما كنغسل وجهي بلا ماسك. ملي كنغسل وجهي كندير لي ماسك كنجلس لي ديك ربع ساعه. ملي كنغسل وجهي بالماء دافئ كندير كريم نيفيا ضروري، البشره ديالنا كتحتاج لشي كريم. ممكن نضيف فيرلاند لافي حتى هي زوينه، او اي كريم توفر من انا اللي عندي خليتكم تشافوا معايا كاملين صراحه تيجيو زوينين. من بعد الماسك كندير هاد الكريمات هادو، كندير نيفيا وكندير عليها حتى ديال فيرلاند لافي الا كان عندك. ما كانش كتكتفي غير الا ما كانش عندك حتى نيفيا اولا هذا ممكن تضيفي غير زيت البلديه، زيت زيتون صراحه حتى هي النتيجه ديالها زوينه كتبيض. واخر حاجه كنديرها هي الماورد، كنرش على وجهي من بعد ما كنسالي هاد لي ماسك كاملين وكنسالي من كريمات، كنرش على وجهي الماء ديال الورد حتى هو تعطي واحد التفتيح اللي غزال يخلي البشره ديالي يعني ما جافه ما دهنيه بين وبين. وهذه هي المجموعه كيف ما كتشوفوا ديال الماسكات ديال الكريمات ديال المقشر. كنتمنى ان شاء الله على الفيديو ديالي من الاعجاب ديالكم، تجربوا لي ماسك اللي كنستعمل انا شخصيا عن نفسي كنستعملهم، وكنخليكم تشاركوا معايا باش تعرفوا اي وصفه كتبيض اي وصفه طبيعيه ان شاء الله نشاركها معكم. ومن هنا نقول لكم خليتكم على خير، الى الفيديو الجاي ان شاء الله، مع السلامه.